بعاني من مشكلة كبيرة أوي في بطني من فترة كبيرة، من حوالي 11 سنة. بطني فيها سمنة جامدة مفرطة في البطن، دهون، كمية دهون جامدة وترهلات في الجلد. فطبعا أنا رحت لدكاترة كتير أوي أوي، وأخيرا يعني الحمد لله ربنا وفقني في دكتور إبراهيم كامل، مركز دار الجمال في المهندسين. فإن شاء الله بستعد دلوقتي للعملية، وربنا يكرمه يا رب ويوفقه في العملية ديت. وإن شاء الله عانيت كتير قوي قوي من موضوع بطن دوت، إن هي عاملة لي مسببة لي آلام كتيرة على رجلي وعلى العمود الفقري، ومسببة لي آلام كتيرة قوي في جسمي كله. معايا أختي اهيت هتقول لحضراتكم ازاي إن هي تعبت معايا وعانت كتير قوي، إن هي لفت على دكاترة كتير وجت معايا دلوقتي، وهي حاليا موجودة في مركز دار الجمال في استعداد للعملية إن شاء الله. وإن شاء الله هي عايزة تقول برضو ان شاء الله. مش اختي اللي كانت تعبانه، ده انا اللي كنت تعبانه من لف معاها الدكاتره. لفينا بصراحه مش كلام، يعني عندي 6 دكاتره، كله اللي يقول لها عايزه شفط واللي يقول لها مش عارفه، ودي يعمل لها جلسات ويعمل لها ابر صينيه، وما كانش بيجيب نتيجه. فحقيقي انا مش بقول كده، انا كنت بحج السنه دي ان شاء الله، ودعت لها حقيقي عند الرسول، قلت ربنا يوفقها في دكتور ابن حلال. وفعلا فعلا الدكتور ابراهيم كامل هو اللي ابن الحلال اللي يعمل لها العمليه. حقيقي انا داعيه لها عند الرسول عليه الصلاه والسلام. الدكتور ابراهيم كامل ان شاء الله ربنا يوفقه يعمل لي عمليه شد ترهلات واستئصال الدهون وشفط الدهون، وربنا يسهل يعني، وربنا يوفقه يا رب ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ان انا اللي كنت عندي سمنه جامده في البطن وترهلات جامده قوي قوي قوي، وانا الحمد لله دلوقتي تاني يوم عملت العمليه امبارح، النهارده لسه تاني يوم من العمليه. الحمد لله الحمد لله في حاله صحيه جميله جدا، وبشكر شكر خاص جدا للدكتور ابراهيم كامل. هو فعلا يعني بصراحه ايده تتلف في حرير فعلا، وهو فعلا بروفيسور زي ما اتقال عليه فعلا يعني. ربنا يا رب يكرمه ويجعله في ميزان حسناته، وان شاء الله الحمد لله يعني. بدعي للناس كلها اللي حالتهم يمكن ما فيش حاله زيي، بس ممكن يكون في برضه، ولو كده يجوا للدكتور ابراهيم وان شاء الله يتحسنوا. وانا دلوقتي في احسن حاله وفي صحه ممتازه جدا يعني الحمد لله. وبشكر ربنا واشكره واحمد فضله ان هو فعلا ربنا كرمني بان انا جيت للدكتور ابراهيم فعلا مركز دار الجمال، اللي فعلا كل الناس فيه خدمة ممتازة وناس صراحة مفيش بعد كده في الذوق والأخلاق والاحترام. فعلا الناس يعني والله ربنا اللي عالم احنا حبيناهم قد ايه. دكتور إبراهيم راجل إنسان يعني راجل جميل، والحمد لله إن ربنا وفقه وربنا كرمني بيه إن عمل العملية. طبعا بالنسبة للعملية كان وضع كويس خالص، ودكتور إبراهيم عمل لي تخدير موضعي، الحمد لله كانت حالتي كويسة جدا. وبعد ما دخت عند دكاترة كتير يعني كانوا مصعبين لي الموضوع قوي قوي قوي، لدرجة إن أنا بقالي 10 سنين كنت متخوفة جدا من العملية، والحمد لله ربنا كرمني وبشكر ربنا الحمد لله. طبعا عايزة أوريكم بقى إن الدهون، كمية الدهون قد إيه اللي خرجوها مني في العمليات بطني، وهي يعني ما كنتش متخيلة إن هتطلع بالمنظر ده بصراحة. يعني ده كفاءة ومهارة من الدكتور البارع الممتاز دكتور إبراهيم كامل، ربنا يكرمه يا رب. وادي الدهون الحمد لله بطني بقت يعني يمكن مفيش خالص خالص. طبعا اختي الكبيره حبيبتي هي اللي فرحانه قوي قوي قوي، وكل العيله بصراحه، وعايزين نعمل برواز شكر وتقدير. احنا مهما نقول ومهما مش هنقدر نكافئه بصراحه. لا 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 فعلا يعني. لا لا. واختي اللي كانت مرافقاني في العمليه، وهي اللي اكتر واحده حاسه بيا يعني بصراحه. لفينا عند دكاتره كتير احنا وهي، واللي يقول لنا ليزر واللي يقول لنا شفط واللي يقول لنا تنعمل على 4 مراحل و3 مراحل. فحاجه يعني شكرا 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 دكتور ابراهيم.